أسامة بحال. اولا عندي جوج النقط اللي غنتكلم فيهم ان شاء الله، نتمنى تكون اذن صاغيه ان شاء الله. بالنسبة للماء ولا بالنسبة للمسائل الاخرى كالماء والطوموبيلات de transport وداكشي، راه كاين الحمد لله حتى جماعات اللي مكلفين بهذه المسائل وراه كنتمناو فيهم الخير وراهم غاديين مزيان معاهم. ولكن النقط اللي بغيت نهضر فيها انا هي داكشي ديال الاراضي ديالنا. عندنا اراضي الكيش، عندنا اراضي الكيش السيد العامل، حتى مني كان ما عندناش عليهم شي ورقة. احنا كنعيشوا لقيناهم والدينا عايشين في هذه الاراضي وجدودنا عاشوا فيهم وحنا دابا عايشين فيهم، ولكن ما عندناش عليهم شي ورقة. حتى الا بغيتي تبيع شي طريف وتحزيتي عليه وانت ما عندكش الفلوس، كتكتب مع مولاه وكتكتب سلف، كتكتب ليه سلف بانه هو دا الارض ومازال كيتسالك فلوس. كتبيع عليه مثلا واحد الطريف ديال exemple، كتبيع عليه واحد الخدام، خدام مثلا كيدير 100,000، يحط عليك هو 3 الملايين، يدير معاك ورقة سلف ويحط عليك 3 الملايين، انت عطيتي هذاك الخدام يعني بلادك مشات، ولكن كيتسالك مازال هو الفلوس. هذا راه مشكل عندنا خطير السيد العامل، بغينا تحاول تحلوا لنا ان شاء الله. اكثر منه هو تبيع الاراضي. هذا هو المشكل، راه دابا ما كنبيعوهاش حنا بحال كترهن عليك، ولكن كيدير من البلاد ومازال يتسالك الفلوس. الله يجازيك بخير. النقطة الثانية هو التشغيل ديال الشباب ديالنا. الحمد لله دابا راه الشباب كلشي تقريبا الأغلبية خدمات في هذه الشركة اللي جات كدير البنايات، ولكن ما بعد البنايات مني غادي يكملوا البنايات يمشوا بحالهم، غيضرب هذاك الشاب مثلا واحد 5 سنين ولا 6 مع هذه الشركة وغيديروا وليدات، ويلاه دار مويطير، يلاه ولا كيمشي حتى هو يتسوق، كيهز مرته يديها للسوق حتى هو يكسي هكذا. ولكن مني غيضرب هاد 5 سنين ولا 6 فين غادي يمشي؟ يجب الاندماج في المكتب الشريك فوسفات، على الاقل يدمجوا هذوك الدراري ما يخلوهمش يضيعوا من بعد. وشكرا. هادو هما النقط.